بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الطالب عبد الله أسعد من مدرسة الحكمة الخاصة قسم الأساسي والثانوي بنين، وأنا عضو في فريق الهلال الطلابي. سأعرفكم بالمبادئ الأساسية للهلال الأحمر. هم 7 مبادئ. المبدأ الأول هو الإنسانية، حيث ينص هذا المبدأ على تقديم يد العون والمساعدة للمحتاجين لتحسين جودة حياتهم المعيشية. ننتقل إلى المبدأ الثاني، وهو عدم الانحياز، بمعنى يجب تقديم المساعدة دون التمييز المبني على الجنسية أو اللون أو العرق. أما المبدأ الثالث هو الحياد، وهو الامتناع عن المشاركة في أي نزاع ديني أو سياسي أو فكري. ننتقل إلى المبدأ الرابع، ألا وهو الاستقلال، وينص هذا المبدأ على أن منظمة الهلال الأحمر منظمة مستقلة تخضع لقوانين بلادها. أما المبدأ الخامس هو الطابع التطوعي، بمعنى أن منظمة الهلال الأحمر خيرية لا تهدف لكسب المال. المبدأ السادس هو الطابع الوحدوي، حيث ينص هذا المبدأ على أنها الجهة الوحيدة في الدولة التي تمثل الحركة الدولية للهلال. ننتقل إلى المبدأ السابع والأخير، ألا وهو العالمية، الذي ينص على أن جميع جمعياتها تحظى بحقوق متساوية.